قالها واعظ زمانه بلا منازع، الإمام الحسن البصري رحمة الله عليه. قال وهو يخاطب جمع غفير من الناس: يا عباد الله، إن لكم في القبر وسادة، ولكنكم ستتوسدون أعمالكم. لدينا في هذه الحفرة مخدة، وهذه المخدة إخواني لن تصنع لا من كتان ولا من صوف ولا من حرير، إنما ستصنع من نتاج أعمالنا. فمن وجد خيرا فليحمد الله عز وجل، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. إخواني في الله، نغتنم هذه الفرصة، هذه الفرصة الثمينة وهذه المناسبة الأليمة، أن ندعو أنفسنا، أدعو نفسي المقصرة في حق ربها، وأدعو إخواني أن نتوب إلى الله عز وجل، أن نعود إلى الله عز وجل ضارعين داعينه أن يوفقنا لتوبة صادقة. إخواني في الله، لا أطيل عليكم. كلكم يعلم أن الفقيد كان مصاب بمرض فتاك وخطير، وهو صابر محتسب أجره عند الله عز وجل. والله كما قيل لنا أنه لم يشكو ضره إلا لله عز وجل، والبشارة جاءته من رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن صابر محتسب لا يشكو ضره إلا لله عز وجل، ولا يشكو ذلك لمخلوق أيا كانت قوته وعظمته. روى الإمام البخاري رحمه الله رحمة واسعة. أجركم فلتصبروا ولتحتسبوا وكل شيء بأجل مسمى. مقاصد العزاء تخفيف على أهل الميت، وربي يوفقنا إن شاء الله، وربي يتقبل منا، وربي يرحم موتانا. السلام عليكم. الرحمن الرحيم. الجلال ربي يصبركم اولا، تعازي كل جزائري من واش تقدر تقول في مثل هكذا؟ يا خويا يثبت ان شاء الله، يثبت ربي اجركم وربي يرحمه ان شاء الله ويوسع عليه. مصيبه، ربي يصبرنا ان شاء الله. كان مريض سفره مسكين، ندعي له كل بالرحمه. مش حنقول لكم، كان يحب الناس والناس تحبه، الحمد لله الناس كل تحبه بشهادة الجميع. ربي يرحمه، كان إنسان طيب، كان يعاون الناس الكل، كان يحب الناس الكل. إنا لله وإنا إليه راجعون. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى، وادعوا له بالرحمة أخويا، ربي يرحمه جميعا إن شاء الله. إن شاء الله. والأسرة الرياضية تاع مدينة عنابة هي اللي فقدت المرحوم ميريبوت عبد النور، قام من قامات الرياضة في عنابة، أفنى حياته كلاعب كمسير، تقريبا 30 سنة هو في الرياضة. إنسان كان محترم، حب الرياضة، خدم الرياضة من ماله الخاص، تعب، نقولوا نترحموا عليه. أنا كشخص فقدت أخ مش صديق، عشرة 45 سنة، donc احنا نترحموا عليه. التاريخ سيشهد باللي ميريبوت عبد النور الكؤوس ولا les titres اللي داهم que ce soit في ال hand ولا في ال volley ولا ال basket، واحد ما جاب قبله هو اللي جابهم. خدم كرة القدم تاعنا بإخلاص وفنا، نقولوا له يا ربي يرحمه ويوسع عليه. هذا واش نقول، أنا فقدت أخ مش صديق. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. عبد النور مريبوت رجل بمعنى الكلمة في مدينة عنابة، معروف على المستوى الوطني وخاصة يعني مدينة عنابة. كان يحب كرة القدم وكان يحب اليزما، يحب يكون فريق كبير، وكان عنده فريق كبير من وقت ذاك، يعني ما شفناش فريق كما اللي كان عنده. يعني خدم بصدق ويحب الجمهور العنابي والناس كل تحبه. نتمنى له ونقول ربي يرحمه ونقول الاهل تاعو ربي يصبركم وعظم الله اجركم، وان شاء الله نلقاو امثال ميريبوت في المستقبل في مدينه عنابه اللي يشرفوا الكره العنابيه والجزائريه، وبارك الله فيكم. الرحيم. انا هنا نمثل مدينة العلمه، انصار العلمه، الرياضيين تاع العلمه، في الجنازة تاع خونا عبد النور ميريبوت الله يرحمه. تعازينا القلبية للعائلة تاعو، العائلة اللي يسمع عنابه، العائلة كره القدم الجزائرية بصفة عامة. راجل عرفناه نظيف، قدم لكرة القدم الجزائرية وقدم وقته وجهده، وان شاء الله يا ربي يكون من اهل الجنه، وان شاء الله يصبر وليداته ويصبر داره عليه. ان شاء الله يا ربي الناس اللي خدموا كره القدم الجزائرية كما عبد النور ميريبوت ما ينساوهمش، ما يتذكروهم في حياتهم والله في مماتهم. كما اليوم جنازه مهيبة، نشوف الناس كل متاثرة بالوفاة تاعو. ربي يرحمه ويوسع عليه، وتعازي القلبية لكم انتم العائلة تاع الاعلام، لانكم نعرف انكم مرتبطين به كثير، وان شاء الله يا ربي يكون من اهل الجنة ان شاء الله. شو نقولوا، يعني يوم حزين، يعني العائلة ميريبوت والعائلة يعني الرياضية كاملة، العائلة الجزائرية يعني تاع كرة القدم ولا العائلة العنابية. يعني أنا تعاملت معه، يعني كان كرئيس، كان كأب، كان كأخ، يعني كان يحب الناس كل، يعني عمره لا يقيس الناس. يعني on est très touché يعني الوفاة تاعو. ربي يرحمه ان شاء الله، ونعزيو يعني كل عائلة كره القدم يعني هنا في عنابه ولا يعني العائلة تاع ميريبوت، ونتمناو له الرحمة ان شاء الله. يعني والله on est très يعني touché يعني بالوفاة نتاع عبد النور، ويعني قلت لك كان اكثر من اب تاعنا، ربي يرحمه ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي يرحم خونا عبد النور، انسان طيب، انسان حبيب الناس كل، قلبه مليح، كان قريب لينا بزاف، كان هو خونا، هو بابانا، هو حبيبنا. la meilleure période اللي عقبناها تاع l'USMA كانت معاه، كان قريب لينا بزاف، انسان toujours يضحك، bon vivant مع الناس كل. ربي يرحمه ويوسع عليه ويثبته عن سؤال ويصبر العائلة تاعو ان شاء الله. السلام عليكم. الرئيس عبد النور ميريبوت انسان كما يقول لك عظيم، نخدم معاه كنا des jeunes، كان متهلي فينا، واليوم كما يقول لك يوم حزين على كما يقول لك مدينة عنابه. انسان خدم الكره العنابيه، خدم فريق اتحاد عنابه، فوتنا معاه ايامات ما تنساوش، رحنا la Coupe arabe مع بعضانا، كانت ايامات ملاح. واش نقولوا، الله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله. هذا ما والله العظيم يعني عنابه راهي خسرت انسان يعشق الرياضة ويعشق الرياضيين، وكمدينة عنابة يعني للأسف ما استفدناش منه بزاف، لأن في وقتنا احنا يعني عاون l'équipe بزاف، يعني وين طلعت حتى لل super division. للأسف يعني sport ingrat، sport يعني ingrat، وانا نظن يعني بالك يعني واحد ما كرمه والله للأسف. إن شاء الله ندعو له ربي يرحمه برحمته الواسعة ويسكنه فسيح جنانه ويرزق أهله الصبر والسلوان إن شاء الله، وبارك الله فيك.